نوض نوض. سي الاخضر يا بنيه. هذه الفيات خويا تاعنا. هذه اللي عليه البحر انا نقعد من نرجع يبعوا كاس البحر طول. سكر سكر اطلع اطلع سكر. 5000 كورسه. 5000. هاي خيرات الله. الله يبارك. وراها الشيخ اروح لي. ورا مولاي اروح لي. واش عطاولوش ما عطاولوش. اعطينا الرقم الهاتف، هات لي رقم الهاتف. 07 96 80 80 44 44 03 03. افتح لي كم. الله يفتح عليك. هذه راها فيات. ايه فيات، خذ اللي عندنا هذه. شنو؟ فيات essence صوب على شنو الاخر؟ essence. essence injection 1 6. 1 6 essence 1 6 injection فيها كاع الصغير. خيرة ربي. centralisée. centralisée centralisée بالباشا. خيرات الله يبارك. وراها الاخر اذن نروح للجماعة الاخرين ربي يحفظكم ان شاء الله. الاخضر دور لي هاك. دور لي هاك ربي يحفظكم ان شاء الله. وراكم ساكنين انتم، عطيت لي رقم الهاتف ياك. وراك رقد رقد. مهديه. مهديه. بوردو. قال لكم راني في مهديه. ربي يحفظكم ان شاء الله. تبيعوا تبدلوا ولا تبيع؟ روح عندي ال numéro روح. ronfler يا اسمع نوش اروح على الاخضر قال لك ronfler الموتور شو يسمعوا لنا. قال لك قول لي الموتور اروح عليه وراها يا رقد رقد عليا ما تقال ورا مول كليو اروح ليا مازوت هذه. ايه هذه قال لكم مازوت. هات لي رقم الهاتف. وش هي بنتولو؟ 07 07 98 98 10 10 92 35 92 92 ايه 35 35 92 35 مازوت موتور باطا و suspension. خيرات ربي اللهم صل على الحبيب. هاي ربي يحفظكم. اليوم راه السبت وهذه راهم عطاونا 48 مليون والبيع تاعها 55. ورا الاركات روح الاركات. R4 روح. روح. وراها مول الاركات طفله. وراها جابونيه تاعك. هي وقف عندها وقف عندها حبيبي ذاك صورها. هات لي رقم الهاتف. 06 06 66 54 54 11 11 72 72. صلى على عليه انا نقول لك واحد ال message هذا منا وراه يسمع فينا مولاه. ايه غانم تاع l'autocolle يخدم السبيغ الاخرين. ايه قال لك جيبها لي، قال لك جيبها لي ونخدمها لك من عندي، جيب لي هذه السيفه نحها ونعاود نركبها لك من عندي. كثر خير والله قاع قبت علينا قصة قالها لي. كثر خير. وراه وراه راه فاتح عند l'agence. روح ليه روح. قال لك اروح لي اشري قص فيفي ونركبها لك من عندي. كثر خير روح. هاي قال لك راه مشريك بنزين نركبها لك. فهمتها؟ ايه يا غانم راهو جايك العشية ما تخلص عليه هاني. قال لك العشية برود الحال ولا غير جيتك. كي شافها مواسيه قال لك جيبها. وانا ركبتها وحدي ما ركبتهاش زين. ايه قال لي ركبها وحدي. صح اروح ليا تاع حبيبي. فيها موتور موتور quatre énergies جديد. هات لي رقم الهاتف. 07 99 07 99 28 37 37 99 التالي. وش فيها صبيغه؟ فيها voile. قال لكم فيها voile تاع قهوة. ربي يحفظكم ان شاء الله. وراك هنا في وسارة. اي في وسارة. ما ساوموكش ما عطاوكش. عطاوني 41. عطاولو 41 مليون اليوم في السوق. essence gaz. essence. essence ما فيهاش غاز. ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا الخريطات اللي عندنا واللي يشقى على هذا واش كاين. والسلام عليكم.